جمهورنا الرياضي الكريم، مثل ما وعدتكم دائما وابدا، شركة مرياس جروب معكم. عروض نهاية السنة، ما عليكم بس تدخلون على الصفحة وتتواصلون مع إدارة الصفحة وراح تشوفون الأسعار اللي تليق بكم. مثل ما وعدناكم، عروض رائعة وجذابة وتليق بكم. ليش نسوي هاي العروض؟ هذه العروض جزء من مكافأتنا لجمهورنا الرياضي الوفي واللي يؤمنون بأصالة ورصانة المنتجات اللي نجلبها دائما وابدا. واحنا نحرص على انه تكون المنتجات اللي نجيبها نوفرها بالسوق العراقية تتلائم ويا حاجة الرياضي. احنا دائما وابدا نوعد جمهورنا الرياضي باستغلال كافة المناسبات والفرص حتى نجعل ايامهم سعيدة بعروض تناسبكم وتخليكم تكونون مرتاحين ومسرورين من شركتنا.